أهلا بكم من نيويورك مع باسم النشارتي في برنامجكم المصريكاني وحكاية جديدة. بطلة حكايتنا من مواليد الجيزة القاهرة لأسرة أرمانية. درست فن المسرح والسينما وحصلت على عدة شهادات من مصر وإنجلترا. هاجرت لأمريكا وحصلت على شهادة الماستر ديجري فن السينما والمسرح من كلية هانتر بنيويورك. هي بتتكلم 6 لغات ولها أعمال بالعربي والإنجليش والفرنساوي وكمان الأرماني. حصلت على عدة جوائز عالمية، منها جائزة لأحسن صناعة أفلام قصيرة عن فيلمها امرأة مهاجرة من مهرجان تورونتو السينمائي الدولي. بطلتنا النهاردة هي الفنانة العالمية نورا أرماني. في البداية بحب بشكرك على قبول الدعوة والمشاركة معنا في البرنامج. أنا كمان أشكرك، فخورة جدا إن معاك وبكلم معاك علشان طبعا الناس العرب المصريين والعرب اللي في نيويورك أحب جدا إن نتعرف عليهم. احنا حصل لنا الشرف وفخورين حضرتك معانا النهاردة. نحب نبدأ بنبذة عن حياتك في مصر ودراستك للفن والسينما. مم. أنا من مواليد مصر ومولودة في الجيزة، ورحت مدرسة في مصر الجديدة، مدرسة أرمنية الأول. وهناك اتعلمنا 4 لغات، أولا العربي طبعا علشان احنا في مصر، والأرمني عشان مدرسة أرمنية، وفي أول سنة أولى الإنجليزي. كانت من ضمن المواضيع اللي كنا بندرسها. وبعدين في سنة رابعة الفرنساوي. فلما كان عندي 12 سنة وخلصت المدرسة واخدت شهادة الابتدائية، كنت اوريدي بكلم 4 لغات. ف... حكاية اللغات دي جات لي بسهولة جدا. لكن لسوء الحظ، على أساس إني مش ساكنة في مصر ومش عايشة في مصر، وبقالي زمان ما نزلتش مصر، كل مرة أجي أتكلم عربي بتزنق في كلمة هنا وما بفكرش، ما افتكرش كلمة دي كانت معناتها ايه، وازاي تقول كذا كذا بالانجليزي. فانا اعذروني علشان في وقت ما ممكن اقف وبعدين اسأل الجملة وكل الحاجات دي، لكن هحاول اكلم عربي. لا لا، مفيش مشاكل، يعني ده كتر خيرك ان انت بتجاهدي معانا عشان نقدر نوصل الرسالة للناس. طيب نحب نعرف تجربتك مع التمثيل بداية من مصر، وحضرتك مثلتي في عملتي اكتر عمل فني في مصر، مسرحيات تمثيليات. في مسرحية كانت مع الفنان محمد صبحي، وفي كان تمثيليات من تمثيلية الأصدقاء مع الممثل فاروق الفيشاوي. كلمينا عن تجربتك في مصر. لما كنت بدرس وكنت في الابتدائية والثانوية وكل الدراسات العليا، ما كنتش بمثل وقتها بطريقة يعني بروفيشنال. كانت هواية عندي، كنت بمثل في النادي الأرمني، كنت بمثل في المسرح هناك. لكن لما خلصت دراساتي في الجامعة الأمريكية، علشان أنا كمان عملت دراسات في الجامعة الأمريكية هناك، أول مرة أنا طلعت على المسرح بالإنجليزي والفرنساوي، ومثلت في مسرحيات بروفيشنال يعني. فبعد كده سافرت لإنجلترا علشان أعمل دراساتي العليا في الماجستير. وفي وقتها ابتديت أمثل مع فرق إنجليزية، وعملت تلفزيون BBC في إنجلترا. لكن حصلت لي الفرصة إن أرجع مصر في وأوري فيلم من أفلامي في مهرجان السينمائي الدولي، مهرجان القاهرة السينمائي الدولي. وفي هذه الفرصة اتقابلت مع الفنان محمد صبحي،
وجميل راتب طبعا كان معايا، واتعرفنا على محمد صبحي. هو جميل راتب عرفني على محمد صبحي، ومحمد صبحي آه، آه، شرح، لا لا مش شرح، عرض عرض عليا على أساس إن احنا نعمل مسرحيات في مهرجان مسرحي في مصر. ودي كانت أول مرة أنا أرجع مصر وأشارك فيه في مسرحية، وهي كانت مسرحية الملك سيام. وفي نفس الوقت جات لي الفرصة إن أمثل في مسرحية، في تمثيلية مسلسلة الأصدقاء، إخراج إسماعيل عبد الحافظ، ومع جميل راتب وسلاح صعداني وجماعة من الفنانين المصريين. ودي كانت فرصة جديدة علشاني إن أخد دور بطولة في مسلسلة الأصدقاء. فالفرصتين الاتنين دول كانوا فرص عظيمة جدا علشاني، بأني ابتديت أمثل بالعربي في مصر. ودي كانت فرصة سعيدة جدا، لكن لسوء الحظ ظروفي اتغيرت، وأنا اضطريت أسيب مصر وأرجع لأمريكا تاني. فحصل إن الخط اتقطع، لكن من غرضي إن الخط ده يتربط تاني وأبتدي تاني من جديد وأمثل في مصر. طب يا ريت تقول لنا الظروف وأسباب ودواعي الهجرة لأمريكا بعد ما شغلك كنت شغالة كويس يعني، وكانت حياة، كانت فرص كويسة بالنسبة لحضرتك في مصر. ما هاجرتش بطريقة هجرة، يعني بمعنى كلمة الهجرة دي. لما بنقول هجرة هي معناها انك خلاص بتسيب بلد وتروح على بلد تاني. لكن في حالتي انا سبت مصر علشان دراسة. سافرت انجلترا علشان ادرس هناك، وحصلت ان اتجوزت تزوجت، وجوزي كان هيسافر امريكا علشان ينضم مع اهله اللي كانوا اوريدي عايشين في امريكا. فطبعا وقتها سافرت معاه. فدي كانت أول مرة أنا بعدت عن مصر، لكن ما كانتش يعني هجرة، كانت ظروف جابت لي لأمريكا. واشتغلت هناك واشتغلت في فرنسا، عشان بعدين مع زوجي سافرنا فرنسا وعشنا في فرنسا سنين طويلة. ومدة السنين دي اللي أنا كنت فيها عايشة في فرنسا مثلت هناك في أفلام فرنسية وفي مسلسلات فرنسية، وفي مسرح كتير عملت مسرحيات في فرنسا. لكن تاني مرة لما رحت مصر علشان المهرجان، وفي وقتها عملت المسرحية والمسلسل. جوازة حضرتك حصلتي عليها، وبعد كده عايزين نعرف أهمية تكريمك من مهرجان الإسكندرية السينمائي الدولي لدول البحر المتوسط. طبعا أنا كنت سعيدة جدا لما قريت الجواب من حضرة الرئيس المهرجان، إنه هو بيقول لي إن I am receiving a lifetime achievement award، سيرة ذاتية، سيرة حياة، جايزة سيرة حياة. دي مش علشان دور مخصوص عملتها أو مسرح لعبته أو دور في المسرح أو في السينما، لكن في جميع كل العمل اللي عملته في حياتي كممثلة، كمنتجة، كمخرجة. فأنا كنت فخورة جدا، وكنت مش عارفة أقول إيه، إزاي أشكركم. أشكر مهرجان اسكندرية والأمير أباظة رئيس المهرجان، علشان الجايزة دي ليها مكان خصوصا مخصوصة جدا في حياتي، في قلبي، في روحي. لأنك ممكن تاخد جوائز كتيرة جدا في العالم، لكن لما بلدك، أهلك، الناس اللي انت عشت معاهم وكبرت معاهم ودرست معاهم بيكرموك أو بيكرموك أو بيقدروا الشغل اللي انت عملته، طبعا ده تقدير ملوش it's too big. هو كبير، أنا تقدير كبير قوي.
لا، هو صراحة حضرتك تستحقي، لأن حضرتك قمت بأعمال كتيرة جدا وبلغات متعددة وحاجات في دول مختلفة. فبالعكس، ده حتى لغاية دلوقتي أنا مش حاسس إنك أخدت التكريم الكافي للمجهود اللي حضرتك قمت بيه. متشكرة جدا، لكن أنا شخصيا جات لي كمفاجأة، مفاجأة كبيرة جدا. وأنا قلت دي لازم دي لازم هدية عيد ميلادي، علشان أنا استلمت الجواب كام يوم قبل عيد ميلادي، فأنا قلت لازم هدية عيد ميلاد. حضرتك ليكي نشاطات تانية غير التمثيل والإخراج والإنتاج؟ ليكي نشاطات اجتماعية تقريبا في أكتر من دولة وخاصة أمريكا. تحب تكلمينا عن بعض النشاطات ديت؟ ساعات أنا بقول لنفسي عندي نشاطات كتيرة جدا، ومش لازم يبقى كده، لازم أركز على الحاجة اللي أنا بحبها أكتر من كل الحاجات اللي هي التمثيل. لكن نعمل إيه؟ أنا شخص كده عندي جميع بحب الحاجات مثلا الاجتماعية. بما إني أسست من 10 سنين مهرجان مخصوص على الافلام الاجتماعيه. الافلام الاجتماعيه معناها ان احنا بنتكلم عن مواضيع بتخص الاجتماع، مواضيع عن النساء، وعن تغييرات في الجو، يعني في حاجات اجتماعية جدا بتخصنا، ومسائل اجتماعية. والأفلام اللي احنا بنوريها في السوشيالي ريليفنت فيلم فيستيفال كلها بتكلم عن المواضيع دي. ف علشان العنف طبعا بيكتر قوي، خصوصا في الافلام الامريكيه والافلام الاوروبيه. وانا كنت عايزه اقول ان احنا لازم نقدم افلام بتكلم عن ناس ومشاكلها، مش العنف، مش السبيشال ايفكتس والحاجات دي اللي بتذهل لكن ما بتحكيش اي حكايه ليها معنى. فده المهرجان اللي أنا أسستها. وكان في كمان فيها حتة كده تذكار للناس الأعزاء ليا في مصر، اللي طبعا أنا حصلت لي سوء الحظ إنهم مش معانا النهاردة. ف ده نوع المهرجان اللي انا عملتها اسستها. لكن من نوع التمثيل انا ممكن اقول ان بغض النظر ان بحط وقت كتير في المهرجان، علشان ده مش سهل انك تنظم مهرجان. مثلت كتير في أوروبا، في أمريكا، في أرمينيا، في الولايات المتحدة، في لوس أنجلوس. أخيرا عملت فيلم على نتفليكس، ما اقدرش احكي لكم حكايته علشان المفروض ما اتكلمش عنه لحد ما يظهر، لكن ان شاء الله بسرعة قبل اخر السنة هنشوفه. اسمه Absolute Dominion، وبمثل فيه دور مهم. ده صورته في مايو، ودلوقتي الفيلم في البوست برودكشن بيخلصوه. لكن في الصيف درست، اديت دروس، كان عندي كورس في أرمينيا، في الجامعة الأمريكية في أرمينيا، عن التمثيل، عن البريزنس، الحضور. يعني حضور يعني ايه علشان الممثل، مش بس الممثل، ده ممكن يبقى عشان المذيع، علشان اي شخص بيتكلم مع جماعة، او ممكن بيتكلم مع شخص واحد. الحضور مهم جدا. هل انا حاضرة دلوقتي معاكم وانا بكلمكم، ولا بفكر في حاجة تانية، أو بعمل حاجة تانية من جهة. بس ومثلت كمان مسرحية هناك، مسرحية تانية، one woman show، لوحدي، مونولوج.
مونولوج كنت عملتها في نيويورك من كذا شهر، وأنا بحضر مونولوج تاني اللي هعمله في نيويورك في نوفمبر، بس ده ممكن نتكلم عنه في وقت تاني. بس فأنا نشيطة جدا في التمثيل لكن ما بقعدش بس استنى الفرص للتمثيل. من الجهة بعمل المهرجان، ويا ريت إذا كان في مخرجين ومنتجين عرب ومصريين بيسمعونا دلوقتي يكونوا مهتمين إنهم يوروا أفلامهم في Socially Relevant Film Festival، إنهم يتصلوا بينا ويبعتوها لنا. وانا هحاول اسيب اللينك داون بلو في الكومنتس. وحكايتنا النهارده دي مش حكايه واحده، دي حكايات في حكايه او حكايه في حكايات كتيره. فان شاء الله نتقابل في حلقات تانية ونتكلم على مواضيع اكتر من كده. قبل ما اختم بحب اشكرك واتمنى لك مزيد من النجاح والتقدم، وتشاركينا في حلقات بعد كده ان شاء الله. وانا اوعدكم ان في الحلقات اللي جايه العربي هيكون استحسن. زي الفل، زي ما بيقولوا المصريين، زي الفل. زي الفل. بيبقى زي الفل بعد 2-3 لما انزل مصر، لكن وانا بعيده is very difficult عشان مخنا ما بيشتغلش كويس على، يعني لازم وبعدين من لغة واحدة للغة التانية، يعني بتنط من هنا لهناك، صعب جدا. لكن لما انا في مصر على طول لساني بيفتح وبتكلم عادي جدا. لا ده تمام كده قوي. ده كان الله في العون يعني، وكان حلقة جميلة جدا وسريعة. بشكرك مرة تانية أو ثالثة ورابعة، وبشكركم على حسن الاستماع والمتابعة، وأتمنى مشاركتكم في التعليقات بآرائكم واقتراحاتكم، ودعم القناة عن طريق اللايك للفيديو والاشتراك في القناة. وعلى نلتقي في حلقة قادمة. سلام.